شوية خشيت ديالو في فمي، شعور لا يوصف. وبديت كنمصو ليه بطريقة زوينة، كنخشيه كامل في فمي وندخلو ونخرجو وندخلو ونخرجو شوية، وكنهبط ديالو لتحت حتى هما، وكنخرج لساني وكنلحس ديالو ونشدهم بايدي ونتلمس فيهم شوية. هو يقول لي بقيت تلحسي فيهم، بقيت كنلحسهم مزيان، عجبو الحال. ومن بعد جا من ورايا وقفني على ال potager، وهو يديروا ليا غير من فوق البيجامه وكيحكوا فوق ترمتي، وشوية لاصقن انا وياه وديالو لاصق فوق ترمتي، ويديه مدورهم وشاد بهم بزازلي وديالو كيحكوا في ترمتي. شوية طلع ليا البيجامه ديالي وهو يجبدو وهو يخشيه في ديالي، كيدخلو وكيخرجو ويدخلو ويخرجو، كواني مزيان. هو كيكويني وفي نفس الوقت كيصرفق في ترمتي، كيصرفق كيصرفق حتى ولات حمراء، وانا نقول ليه كويني كويني كويني. إثارة كتزاد. من بعد سالينا من هاد الوضعية درنا وضعية أخرى، هزني.